تردين؟ فدوة وحجي. اي؟ فدوة. انا راح اجيب لك ملابس، ثياب، واجيب لك حجاب، حجابين وعبايتين. بعد شنو تردين؟ فدوة وخيار. طماطم وخيار اجيب لك بعد. على قلبك فدوة. فدوة ما عندي، فدوة يعطيك العافية. ان شاء الله، ان شاء الله نجيب لك. هاك هذا ما شربي. شربي. انا بدولك. اعطيني دولتك. دولك. شو يكلف البيت؟ 15 مليون، 16 مليون. صدقوني فاتحة مجلس عزاء عند العراقيين هو يكلف 16 مليون. واحد بدل ما يسوي مجلس عزاء بس تعزية هيك، يعني قراية فاتحة، الأموال ياخذها يبنيها بيت للفقراء للأيتام. صدقوني ذاك الميت انه راح يحصل اكثر ثواب. تعالوا شوف، بس ركزوا لي على هذا الدور كمالتي، ركزوا لي على الدور كمالتي. بدي اسالكم بالله يعني ليش هيك؟ كلت دجاج؟ ان شاء الله راح ابني لكم بيت وابني لك غرفة خاصة لك. انت غرفة خاصة لك راح تكون، بس بيها انت غرفة، واحط لك بيها تلفزيون، واحط لك بيها مكيف، واحط لك بيها حمام ومرافق حتى تسبحين بيهن. تعرفين تسبحين انت؟ ها. يعني مشكلة ما نقدر بعد، هي الصورة تتكلم، يعني ايش تتكلم انت؟ بنت مريضة المفروض هسه نراجع بها للأطباء من ذوي الاحتياجات الخاصة، مو؟ اكو مراكز تأهيل بالدول، الدول تخلي انه شنو ممرضة خاصة. احنا اصلا ناسين الشعب، ناسين الشعب، الشعب بس يصفق. يا رجع علي وياك علي، كافي كافي دمرتونا.